Les pistes doivent se déplacer à une grande vitesse pour lire la piste. Donc là, le temps d'accès est le temps d'accès a une relation, donc une relation avec la vitesse de lecture de l'information. Et proportionnelle. Donc, la vitesse de lecture et d'écriture est proportionnelle à la vitesse de la tête de lecture. باش كتديبلاصا دونك بويسك ما كتمشيش الضوء كتمشي غير تمشي وتجي بحال هكا دونك ما غاديش يريشوفي واخا تكون ان بلي غروند ديبلاسمون كتمشي بحال هكا وكيما كيتولد منها شي كيك كبير ديال لا روتاسيون اللي كيتولد منها واحد لا شارير بحال المانومتر كدير بحال هكا une grande vitesse. هذا هو le temps d'accès de l'échelle. Il faut l'envoyer vers plutôt le temps d'accès que les têtes vont mettre pour se placer au bon endroit sur les disques. Plus la tête va mettre de temps pour être au bon endroit sur le disque, plus l'opération de lecture-écriture sera longue avant de commencer. Une fois que la tête a lu l'information, il faut l'envoyer vers le processeur et là entre un jeu une autre notion. هنا غادي ندخلوا واحد لا نوسيون اخرى. ديك لانفورماسيون كون فالير ديال هذاك لا تيت ليكتور مشاو قراها سي اونفاليا بروسيسور. دونك هاد لو طون ديال لونفوا لو ترونسفير كيتسمى لو طون ديال ترونسفير هو لو ديبي بحال قرينا في الميموار. لو ديبي ديال الميموار هو لا كونتيتي دو دوني كون بو لير باغ سكوند غادي يقرا في 1 سكوند. La même chose هنا شحال غادي ترونسفيري ديال لي دوني باش يقراهم لو بروسيسور. Donc on a entre une nouvelle notion, celle du débit. Ce débit est lié en partie à la façon dont le disque est branché sur le contrôleur de disque. Et son interface. اش كنهضروا هنا الانترفاس هي هو هذا دونك هنا الانترفاس ديالو كيفاش دايره واش اي دي او واش ساتا واش سكيزي واش اس اس اكسترا واش اس اس دي سل دابا على حساب الميكرو بروسيسور اسرع من بيان سير هو لو بلو رابيد. لا هو لو بلو رابيد قلنا كيفاش دابا حتى كيديروا بيناتهم داك الساتا احنا قلنا لا سانكرونيزاسيون شكون كيدير هو لو شيبسات نور. Le chipset non, c'est celui qui synchronise entre le disque dur ou le processeur, entre la mémoire. علاش ما يديروهمش الفيديو اللي صيفط ليه المعلومه بسرعه والاخر يقرا؟ ما يمكنش لان هذاك غير دابا شكون اللي كيقرا لانفورماسيون تريتي هو البروسيسور. دونك هو اللي خصو يكون اسرع. غادي يجيو لي زانفورماسيون دو تو لي كوتي واش فهمت. غتجي من الديسك دير غتجي من لاكلي غادي تجي من ليكتور سي دي غادي تجي من لاكارت جرافيك غادي تجي جميع النواحي وكيكثروا على العرارم. واش خصو يكون رابيد دونك هو لو بلو رابيد. ولكن ما يمكنش نيكزيجيو بلا خصو يكون رابيد بحال هو. ما عمر ما يوصلوا للرابيديتي ديالو جام. سي با لي ميم ماتيير. شوف الديسك ديال سيستم ميكانيك تعرفوا بلي سيستم ميكانيك راه ثقيل بزاف ثقيل على بارابور ان سيستم الكترونيك. غادي يلقاو واحد الحل وغادي يخرج واحد الديسك ديال ما فيهم سيستم ميكانيك. غادي نلقاو هذا الحل هذا غادي يوصلوا له غادي يشوفوها في الاخر. دونك هنا on trouve actuellement 4 grands types de connectiques interface. Donc قلنا ديك l'interface de transfert مهمه واش هي IDE. donc on va par ordre de vitesse. donc IDE هو le moins rapide. تجي من بعدو ساطا بلو رابيد يمكن ساطا 1 ساطا 2 اكسترا. دونك غتكون لي فيرسيون ديال كل وحده فيها لي فيرسيون ديالها. هنا سكيزي تا هو فيه لي فيرسيون ديالو وتجي لا ديرنيير اس ا اس سيريال اكا اس اس دي. دونك هاد لي زانترفاس كل مره كيديروا ان انترفاس اللي بلو رابيد. دونك اي دي اي هو الاولاني كان فيه 40 بروش هذا 40 بروش. دونك هذاك هو لو بور
ولا l'interface de communication ما بين الديسك دور وما بين لا كارت مير والبروسيسور ياك هو اللي كيكومونيكي لي 3 بيس دو دوني بيس دادريس و بيس دو كوموند دونك من تما كيدوزو دونك الاي دي او كانت فيه 40 بروش معايا نتسنى الساطا فيها 7 بروش سكيزي فيه من 50 حتى 68 بروش دو فيرسيون 50 و 68 اس اس غادي يبقى 7 بروش بحالو بحال ساطا واخا Voilà, donc je d'abord le bus 12. C'est un connecteur intégré à la carte mère qui assure le transfert de données. Vous voyez, dans avec 12 ou moins les connecteurs entre le PC et le disque dur. Voilà, on a le schéma. Donc, vous voyez qui est relié à la carte mère, qui est relié. Qu'il y a un SATA, qu'il y a un IDE, qu'il y a un SCSI. Donc, on a le nombre de broches. C'est bon. Donc هو لو بوس واش هما هادو ياك بصح هما هادو في الديسك ديال نفسهم كاينين في الديسك ديال دونك الا خدينا الديسك ديال غتلقى لي ميم وكنديرو ان ماب باش نكونيكتيو هذاك للاخر فوالا ولا l'alimentation donc c'est la connexion qui permet de fournir le dispositif en électricité et qui est relié au câble du courant donc هنا بالنسبه l'alimentation on va différencier entre l'alimentation de l'IDE ou de SATA. De l'IDE, de l'HANAKA, on a 1, 2, 3, 4. كاين 4 ديال لي بين. واحد ديال لي 5 فولت وواحد ديال لي 12 فولت. وهادو اللي في الوسط هما الداتا كاين هادو اللي في الميليو جي ان دي وهذا البليس 12 و 5 دونك كاين دي موتور اللي كيخدموا 12 فولت 12 فولت كاين اللي يخدم ب 5 فولت ولا كارت مير حتى هي كاين دي سيركوي اللي يخدموا ب 5 فولت كاين اللي ب 12 فولت دونك لي زيليمون اللي كيتاليمونتيو ب 12 كياخذوا 12 واللي كيتاليمونتيو ب 5 كياخذوا 6 فين العصي ديالو هادي هادي ماشي هنايا الساطا هذا هو ديال لاليمونطاسيون كبر من ديال دونك لو بلي غران شكون اللي يقول لي علاش هذا كبار فيه بليس دو بين على الاخر فيه بليس دو بين على ديال ايدي دونك هنا بوغ ليكونومي دينيرجي ما كيكونسوميش بزاف لا بويسونس و لو كورون لاليمونطاسيون دونك هذا الاخر سيتين دونك بالنسبه للساطا عنده لاليمونطاسيون intelligente. Donc afin d'économiser de l'énergie. Donc il consomme de l'énergie, ou pas donc consommer moins d'énergie, dégager moins de chaleur. Consommer plus d'énergie, donc dégager plus de radiation. Donc là, il consomme moins d'énergie. Donc une alimentation intelligente. Je vais briller le port d'Yala. C'est bon? Voilà. Donc il y a une comparaison. Mais bien ça, tu as l'IDE, ce qui est le SSD. Donc la comparaison ديالهم باينه من هنا الاي دي او غادي يجي من هادو ساطا اللي بيرفورمو عليه ويجي سكيزي هادوك ثلاثه عندهم ان سيستم ميكانيك ثلاثه عندهم لو سيستم ميكانيك هذا دونك غتجي واحد لا جينيراسيون اللي هي اس اس او لي اس اس دي كيتسماو سيستم سوليد ديسك هاد لو اس اس دي اللي هما سو دي ديسك انا نعطيكم هنا في الشيما شوفوا هنا في الشيما عندكم في الشيما هنا ندير بحال كارت ميموار ياك
C'est comme une carte mémoire. Donc le SSD ما عندوش la partie mécanique. ما عندوش البلاطو ما عنده والو. Donc qui dit il n'y a pas de mécanique, la rapidité ديال كيفاش غادي تكون la vitesse plus rapide. Donc l'accès aux données هنا il est très rapide. Donc pour gagner la rapidité فيه des mémoires. Donc des circuits mémoire. Ils se comportent بحال une clé USB. Clé USB كتخزنوا فيها les données. Oui. ولكن هو plus rapide على الكلي USB. Attention, le clé USB, on a le taux de transfert d'IA, il est moins rapide. Donc, des disques durs ont été étudiés de telle manière pour remplacer les disques durs des anciens. Voilà qui fait un petit mouchki. Donc, il a un PC portable ou démarré là, le SSD. Démarre. Donc, il y a le show. يعني ما كيتعطلش في الديمار. ولكن المشكل ديالو هو او فير ا ميزور كو فو كوبيي دي فيشي اللي فو لي سيبريمي ولا فو لو فورماتي il y a usure ديال لي ميموار ديال لي سيلول ميموار كيموتوا. ولكن واخا كيموتوا ما كتمشيش لانفورماسيون فيها ان سيستيم كي كوريج هاد البروبليم. اش كيدير؟ كيإليميني دوك لي سيلول مورت كنسميوهم مورت ولكن كتبقى لا كاباسيتي ديالو il diminue. دونك هاد الديسك اللي الا بغيت تستعملو ما تبقاش تستعملو تفورماطيه وتعاود تفورماطيه ولا ديرو بوغ لا ليكتور. بحال في اليو اس بي ما كتبقاش فورماطيه بزاف كتولي ثقيله في الاخر. دونك كيبقى إليميني دوك لي سيلول كيولي ثقيل وكديميني لا كاباسيتي ديالو. هذا اللي كديميني لا كاباسيتي ديالو بحال لي ميموار اس دي. سيرتو لي ميموار اس دي فيهم هاد المشكلات. صحيح. دونك الاس اس تي هذا هو الديفو ديالو. قلتي هذوك ثلاثه شنو هما؟ ايديو الساطا اي دي او ساطا وسكيزي وسيريال اطا اس اس دي. لا شنو الفرق بين هذوك؟ الفرق بيناتهم واخا هاد الاي دي او هما لي بروميي ديسك ديالو فيهم 40 برونش. لو تو دو ترونسفير ديالهم ثقيل بزاف. لو تو دو ترونسفير ديال لي دوني le taux de transfert des données en parallèle. هنايا le taux de transfert en parallèle. يعني le transfert parallèle كيمشيو لي دوني parallèle. هنا سيري ساطا اسمه سيريال اتا. سيريال اتا لي دوني سون ترانسفيري فواحد لو بور سيري اون سيري كيمشيو اون سيري par un protocole en série. Donc فيه غير 7 برونش. دونك هنا بلو رابيد على اي دي. سكيزي عنده بحال اي دي او ولكن بلي فيابل في لا ليتي. هذا كيدار في لي سيرفر. سكيزي كيدار في لي سيرفر ولكن ملي خرجت ساطا 2 لا دوزيام جينيراسيون ديال ساطا ا رومبلاسي سكيزي. رومبلاسا في لي سيرفر اللي كيديروا سكيزي 2 بلوتو ساطا 2 لا فيرسيون لا دوزيام فيرسيون ديال ساطا. خرجت واحد لا فيرسيون بلو فيابل داكوغ. ولكن هاد سكيزي راه غنى من اي دي او 3 فوا بلو شير على اي دي او 3 فوا. لا بلي بيرفورمون عليه وما كيسخونش كيخدم 24 sur 24. داكشي علاش لي ديسك ديال لي سيرفور كيديرو فيهم سكيزي. سكيزي الي ايتيدي دو تيل مانيير باش يخدم 24 sur 24 بلا ما يسيشوف سون سيشوف. ولكن il sera remplacé par قلنا ساطا 2. هاد اس اس اللي هما لا ديرنيير جينيراسيون هذا ستان هيبريد. دونك جمعوا ما بين لا تكنولوجي ديال سكيزي وما بين لا تكنولوجي ديال ساطا وداروا لو اس اس. ولكن في الاخر غادي يجي لو اس اس دي. لو اس اس دي هو قلنا ما فيهش سيستم ميكانيك. لو اس اس دي سي ان كار. فوالا. دونك سي ان ديسك سو فورم دو كارت. دونك عنده السلبيات ديالو عنده لي زانكونفينيون راه دايرينهم في الاخر. اما لي زافونتاج. دونك لي زافونتاج les deux principaux avantages du disque dur SSD sont sa vélocité et la fiabilité. La vélocité et la vitesse. La fiabilité, il y a la fiabilité de la lecture. On utilise les disques SSD pour accélérer tous les équipements. Si vous remplacez le disque dur de votre ordinateur par un disque SSD, vous comprendrez de quoi je parle, bien sûr. Votre ordinateur va démarrer et travailler beaucoup plus vite. Alors,
ولكن قلنا لانكونفينيون ديالهم هو هاد المشكله ديال ليزيور ديال لي سيلول ميموار. اذا تقدر تحلو تبدل. ولكن هما شنو داروا؟ داروا واحد الديسك دور ابريد فيه لي دو، فيه ساتا وفيه الاس اس دي. بمعنى في الديماراج كيديماري بالاس اس دي باش يكون ديماراج رابيد، ولكن في الستوكاج ديال لي دوني كتخدم بساتا. هذاك الشيء اللي كنقول لك تستخدم في هذاك الاخر العالي والسيستم في الاس اس دي. راه ابريد راه غير ديسك ديال واحد، ماشي ديروا ديسك ديال سيباري. سمعتوني؟ كاين واحد ابريد فيه لي دو اللي كيتبريزونطا عندك ها واحد، ها الواحد اللي كيبرون غير ديسك ديال واحد. غير هو ملي يبغي يخزن لي دوني اللي كتسيبريمي كتبقى تسيبريمي وتانستالي في لي لوجيسيال، هذا كيخدم ساطا. ولكن سيستم ديكسبلوطاسيون كيتانستالا كله في اس اس دي باش الديماراج يديماري رابيد. نعم، كاع السيستم ديكسبلوطاسيون كيمشي للاس اس دي، وكاع لي لوجيسيال وداكشي اللي كتبقى تفورماطي وتعاود وهذا مو كيمشي لساطا. راه مفهومه؟ هنا كيتبريزونطا عندك ديسك ديال واحد. بيان سير قلنا ابريد راه ديسك ديال واحد و سي كومبورت كوم ان سول ديسك دير، ولكن على الانتيريور فيه لي دو سيستم. سيستم ديكسبلوطاسيون كيمشي لا بارتي اس اس دي ولي لوجيسيال كيمشيو لا بارتي ساطا. هذا هو هذه هي لا ديرنيير تكنولوجي اللي كاينه حنا. كيفاش كيقسموا ستوكاج ميرسي الى بروشين. والستوكاج كيفاش كيقسموه؟ وهذاك الشيء راه ستيل برانسيب هو تما الراس. ملي كتبغي انت تانستالي ماشي بلا ما دير دو ديسك ديال قلنا، هو لو سيستم راسو هذا هيبريد. هو كيميز ما بين كيفاش غادي يميز؟ غادي بعدا شكون اللي كيفالو ريكونيتر؟ هو البيوس. البيوس ملي غادي يريكوني داك الديسك ديال الجديد اللي دخلته انت، هو اللي غادي يفرق ما بين لي دو فوا، هو اللي غادي يعرف بلي غادي تانستالي سيستم غادي انستالي في هذا. Dès que vous avez le nouveau disque dur, une fois il détecte le nouveau système d'exploitation, غادي يمشي ل SSD. هو غادي يختار ال SSD. دونك هنا غادي يختار ال SSD. إلا كان دي لوجيسيال ما يمشيش لل SSD. هو راسو غادي شوف ال SSD il se contente de système d'exploitation. صافي كيفيروي كيبلوكي باش ما يبقاش يتيزيرا، ما يبقاش تسيبريما وتعاود تسيبريمي. Donc les logiciels qui sont à notre côté automatiquement. Ça va?